كنت ماشي على المدرسة لابس تيشيرتي الجديد بتاع لايتنينج ماكوين وحاسس إني أفشخ واحد في المدرسة، وفجأة لقيت المدير بصص لي وبيعيط. قبل حتى ما أسأله مالك، جه مسكني من ياقة التيشيرت وجرني على مكتبه، رزع الباب، قعدني على الكرسي وقال أنت مفصول. نطيت من مكاني وقلت إيه؟ أنا عملت إيه؟ بس هو ما ردش، إيده كانت بتترعش ووشه أحمر. مسك التليفون وكلم امي، ابنك اترفد، تعالي المدرسه حالا. انا كنت مرعوب ومش فاهم انا غلطت في ايه، وفوق كده كنت خايف امي تديني علقه محترمه. بعد شويه الباب اتفتح بعنف وامي دخلت متعصبه، ليه بتفصلوا ابني؟ المدير اتنهد وشار على التيشيرت بتاعي، حتى صباعه كان بيترعش. التيشيرت ده ما ينفعش يلبسه في مدرستي، مخالف لقوانين اللبس. انا اتصدمت. امي بصت على تيشيرت لايتنينج ماكوين وبعدين بصت له، انت هتفصل ابني بسبب عربيه كرتون؟ هز راسه بثقه. انا صرخت، ده لايتنينج ماكوين يا جدع، ازاي ده مخالف؟ وبصت من الشباك لقيت 3 بنات لابسين كروب توب عادي. قلت تيشيرتي مخالف ودول لا، بس المدير ما تهزش. امي كانت هتكلم الاداره وهي بتقول ده هبل، مفيش الكلام ده. سالته هو التيشيرت مضايقك ليه قوي كده؟ فكه، كان مقفول جامد وعينه دمع التاني. وفجأة انفجر في العياط. الموضوع مش مجرد تيشيرت. انا وامي بصينا لبعض ومش فاهمين. قال ابني كان قدك تقريبا لما انا ومراته اتطلقنا، اختار يعيش معاها. اخر مره شفته فيها كان خارج من البيت لابس نفس التيشيرت ده، تيشيرت لايتنينج ماكوين، ومن يومها ما كلمنيش. امي نزلت التليفون واحده واحده. هو مسح دموعه وقال انا اسف، عارف انك ما عملتش حاجه، مفيش اي مخالفه، بس ماكوين بيفكرني بيه. قمت من الكرسي وقلت دي اوسخ قصه اوريجين سمعتها في حياتي، بس ينفع ارجع الحصه؟ لازم اروح افليكس على العيال.